السلام عليكم أبنائي وبناتي طلاب الثانوية العامة. إن شاء الله هنكمل النهاردة باقي شرح الباب الخامس. آخر حاجة احنا وصلنا لها درس الرياح. النهاردة بإذن الله تعالى هنبدأ بدرس الأمطار والسيول. هنبدأ بالأمطار. طبعا كلنا عارفين المطر. الفترة اللي فاتت دي كلها مرت علينا أمطار غزيرة مدة عدة أيام. فالمطر ده بيقوم بدور عامل هدمي فقط. بس قبل ما نعرف العمل الهدمي للأمطار لازم نعرف ما مصير سقوط ماء المطر على الأرض. يعني مية المطر اللي على الأرض دي آخرتها هتبقى إيه بالظبط؟ هنا يجي لي سؤال يقول لي علل يختلف مصير الأمطار الساقطة على سطح الأرض. يختلف مصير الأمطار الساقطة على سطح الأرض. أقول له لأن عند سقوط الأمطار فإن جزء يتبخر ويتصاعد ثانية إلى الغلاف الجوي، وجزء آخر ينفذ في أعماق الأرض مكونا المياه الأرضية اللي هي المياه الجوفية، وجزء ثالث يجري على سطح الأرض مكونا المياه الجارية كالأنهار. ده سؤال على المطر. طيب لو بدأنا نعرف، عايزين نعرف العمل الهدمي للأمطار. المطر يا أولاد ليه عامل هدمي فقط، والعمل الهدمي للأمطار بينقسم إلى نوعين، في عمل هدمي ميكانيكي وعمل هدمي كيميائي. لو حبينا نفسر العمل الهدمي الميكانيكي، لو عندي صخور كده مثلا صخور جيرية، أنا هشرح العمل الهدمي الميكانيكي. فالعمل الهدمي الميكانيكي لو أنا عندي صخور جيرية وسقط عليها أمطار. الأمطار الساقطة دي بتبقى مصحوبة برياح شديدة. يعني هنا المطر مش لوحده، ده المطر مصحوب برياح شديدة جدا. فيبدأ بقى المطر لما ينزل على الصخور الجيرية يبدأ ينحت أوجه الصخور الجيرية، ينحتها يعني يفتتها ويأكلها. فينحتها إلى أجزاء، جزء بينزل لتحت كده، جزء تاني، جزء تالت. الجزء اللي نازل لتحت ده يسموه أخدود، وهنا ده أخدود يبقى جمعها مجموعة أغاديد. بين الأخدود والأخدود الحتة ديت اللي هي الجزئية ديت بيسموها جروف قليلة الارتفاع. أوضحها بشكل أوضح تاني. آدي الصخور الجيرية، آدي سقوط الأمطار. الأمطار بتنزل على الصخور الجيرية، هتبدأ تنحت فيها أجزاء كده نزل تحت، أجزاء صغيرة اللي أنا أعملها باللون الأخضر دي يسموها أخدود يبقى جمعها مجموعة أخاديد. بين الأخدود والأخدود في جزء كده اللي أنا مظلله ده، دي يقول عليها جروف قليلة الارتفاع. إذا لما يقول لي اشرح العمل الهدمي الميكانيكي للأمطار، أقول له تساعد الأمطار المصحوبة برياح شديدة على تفتيت أجزاء من الصخور أو نقل الأجزاء المفككة. تاني، تساعد الأمطار المصحوبة برياح شديدة على تفتيت أجزاء من الصخور أو نقل الأجزاء المفككة. اديني مثال. أقول له زي ما الأمطار عند سقوط الأمطار على الصخور الجيرية تنحت أوجه الصخور الجيرية، هتنحتها وتكون مجموعة من الأخاديد بينها جروف قليلة الارتفاع، وده كما حدث في شبه جزيرة سيناء. طيب أما العمل الهدمي الكيميائي، فمية المطر وهي نازلة بتبقى شايلة معاها غازين، غاز الأكسجين وثاني أكسيد الكربون. غاز الأكسجين لو نزل على الصخور يعمل عملية أكسدة زي ما أنا شرحتها قبل كده في التجوية الكيميائية، وغاز وثاني أكسيد الكربون مع مية المطر يعمل عملية كربنة. إذا اشرح العمل الهدمي الكيميائي للأمطار. أقول له تعمل مياه الأمطار بما تحمله من أكسجين وثاني أكسيد الكربون على تنشيط عمليتي الأكسدة والكربنة. مرة تانية، تعمل مياه الأمطار بما تحمله من أكسجين وثاني أكسيد الكربون على تنشيط عمليتي الأكسدة والكربنة. عملت عليها طريقة أسئلة كويسة جدا. أول سؤال بيقول لي هنا ماذا يحدث
عند سقوط أمطار غزيرة مصحوبة برياح شديدة على أوجه الصخور الجيرية. ماذا يحدث عند سقوط أمطار غزيرة مصحوبة برياح شديدة على أوجه الصخور الجيرية؟ أقول له لو نزلت أمطار غزيرة مصحوبة برياح شديدة على صخور جيرية، أقول له تنحت أوجه الصخور الجيرية فتتكون مجموعة من الأخاديد بينها جروف قليلة الارتفاع. ممكن في سؤال تاني يقول لي إيه؟ ماذا يحدث عند سقوط أمطار غزيرة على أوجه الصخور الجيرية؟ نفس السؤال اللي فات احنا جاوبناه. علل لما يأتي. توجد مجموعة من الأخاديد بشبه جزيرة سيناء. يعني ليه في مجموعة من الأخاديد موجودة في شبه جزيرة سيناء؟ قول له بسبب العمل الهدمي الميكانيكي للأمطار المصحوبة برياح شديدة، حيث تعمل على نحت أوجه الصخور إيه؟ الجيرية. ممكن يقول لي سؤال تاني بطريقة تانية، اذكر مثال لكل مما يأتي. عمل هدمي ميكانيكي للأمطار، نفس الكلام. قول له نحت الأمطار الساقطة لأوجه الصخور الجيرية فتتكون مجموعة من الأخاديد بينها جروف قليلة الارتفاع كما حدث في شبه جزيرة سيناء. ممكن يقول لي سؤال تاني، ما النتائج المترتبة عند سقوط أمطار مصحوبة بغازات الأكسجين وثاني أكسيد الكربون على بعض صخور القشرة الأرضية؟ طبعا المطر لما ينزل معاه أكسجين محمل بالأكسجين يعمل عملية أكسدة، والمطر لما يكون محمل بثاني أكسيد الكربون يعمل عملية كربنة. فأنا أقول له تعمل مياه الأمطار بما تحمله من أكسجين وثاني أكسيد الكربون على تنشيط عمليتي الأكسدة والكربنة. وده كان درس المطر.